أهلا بحضراتكم مشاهدينا الكرام في هذه الجولة من الآن، والتي نبدأها مع حضراتكم بآخر الأخبار المتعلقة بفيروس كورونا. فقد أظهر إحصاء لرويترز أن أكثر من مليون و134 أن أكثر من 134 مليون و930 ألف نسمة أصيبوا بفيروس كورونا المستجد على مستوى العالم. وبحسب الإحصائيات فقد وصل إجمالي عدد الوفيات الناتجة عن الفيروس إلى أكثر من 3 ملايين و587 ألف، وقد تم تسجيل إصابات بالفيروس في أكثر من 210 دول ومناطق منذ اكتشاف أولى حالات الإصابة في الصين في ديسمبر 2019. وعبر الهاتف من بيروت ينضم إلينا الدكتور غسان الأعوار، استشاري الأمراض الجرثومية. دكتور غسان، بعد التحية، آخر الأخبار المتعلقة بكورونا وتحديدا الأعراض التي تصيب من يصاب بهذا الفيروس. في الموجة الثالثة أصبح هناك الكثير من الأحاديث عن أن الأعراض ربما تكون مختلفة، ربما يكون فقط نوع من أنواع التعب في الجثمان، لكن لا يوجد مثلا ارتفاع في درجات الحرارة. كيف ترصد هذه الأمور؟ نعم. بالنسبة لأعراض الكورونا والتي أصبحت إجمالا معروفة الآن في الوقت الحاضر، مع الكلام عن الموجة الثالثة أو أنها موجة جديدة من الانتشار أو الانتشار الأعلى نوعا ما أكثر من الأشهر السابقة، الأعراض في الوقت الحاضر ليست متغيرة كثيرا عما سبق. نعم. الحرارة نعم توجد في بعض الحالات، وهذا ما نعرفه، بمعنى أنه ليست كل الحالات تظهر عليها الحرارة المرتفعة. نعم. فهي توجد في بعض الحالات. العوارض التنفسية مهمة، وهي كالرشح تقريبا، خصوصا في أول العدوى، وأيضا نراها، وأيضا ليس في كل الحالات. عوارض الجهاز الهضمي من ناحية الإسهال أو لعيان النفس أيضا نراها. ولكن ما أريد أن أؤكد عليه أنه معظم الدراسات لمراقبة هذه الحالات تقول بأن العمر المتوسط للحالات أصبح أقل من ذي قبل. ولماذا؟ لأن التطعيم قد جرى وقد بدأ في الأعمار المتقدمة. لذلك الأشخاص الذين ينتمون إلى الفئات العمرية الأقل، وهي متوسط العمر يعني، هم الذين يصابون بالكورونا أكثر. متوسط العمر بمعنى من سن 30 على سبيل المثال حتى 50؟ نعم، هذا هو متوسط العمر، 30 نعم. لل50، لأنه ما بعد ال50 أو 60 عام تلقوا اللقاح في معظم الدول، خصوصا الدول المتقدمة والتي تأتينا منها الدراسات الحقيقة. لذلك متوسط العمر قد انخفض قليلا. نعم. نعم. طيب، حضرتك بتقول إن في هذه الموجة من ضمن الأعراض على سبيل المثال الرشح، ربما كانت في الموجة الأولى والثانية لم يكن الرشح على سبيل المثال من ضمن الأعراض، بل كان هذا أصيب بحالة من الكحة مع ارتفاع درجات الحرارة، إذن هناك شك في أنه مصاب بكورونا. لكن فكرة الرشح أعتقد أنها لم تكن دارجة. نعم. دعيني أقول بأن العوارض التي تشبه عوارض الرشح وهي العوارض الأنفية، أي سيلان في الأنف مع سعلة ناشفة، مع بعض العوارض الأنفية مثل انسداد الأنفي أو التزكيم الأنفي. هذه العوارض أضيفت إلى عوارض الكورونا بعد ظهورها بشهرين أو ثلاثة، لأنه كان الاعتقاد بأن الكورونا تؤثر على الجهاز التنفسي القسم السفلي منه، أي من القصبات الهوائية أو القصبة الهوائية الكبرى. ولكن ثبت أيضا بأن العوارض التنفسية في القسم الأعلى من الجهاز التنفسي أيضا يمكن أن تكون جزء من الكورونا. لذلك نحن نعرف الآن في الوقت الحاضر أي حرارة موجودة مع بعض العوارض التي تشبه الرشح نوعا ما، نعتبر أن يجب أن نتأكد أنها كورونا أو غير كورونا في الأول، ثم ننطلق إلى علاج المرض. طيب دكتور غسان، هذا معناه أنه عندما توجد حرارة مع أي عرض آخر ربما يشك الشخص في أنه مصاب بكورونا، لكن عندما نتحدث عن أن في هذه الموجة ربما يصاب الشخص بكورونا ولا يصاب بارتفاع في درجة الحرارة، لكن ربما تعب في الجسد، ربما مشاكل في المعدة،
هل كل واحد نعم. يصاب بالتعب أو مشاكل في المعدة يقول ربما أصبت بكورونا؟ صحيح، نعم. الحقيقة من أهم العوارض للإصابة بالكورونا هي التعب العام أو وجع العضلات بشكل عام في الجسم. أحيانا يوجد هذا العارض أو هذه الظواهر عند الشخص ولا يوجد أي شيء غيرها. لا يوجد عوارض تنفسية أو الجهاز الهضمي أو الحرارة. نعم، معظم العوارض التي لا تدل على التهاب معين عند الإنسان أو في جهاز معين عند الإنسان، مثلا كالجهاز الهضمي أو الرئتين أو المفاصل، نعم نفكر بالكورونا هذه الأيام ونجري فحص الكورونا أولا أو ابتداء مع الحالة. طب السؤال يا دكتور غسان، لو على سبيل المثال شخص مصاب بحالة من حالات التعب أو ربما يعاني من بعض المشاكل في المعدة هذه الأيام ولم نعم. يجري فحص كورونا وربما هو مصاب بالفعل بكورونا ولم يأخذ أي علاج، هل معنى ذلك أن حالته ستتدهور أم ستمر مرور الكرام مع مرور الوقت؟ يجوز الوجهان. يجوز الوجهان بمعنى أنه العوارض التي نتكلم عنها من وجع العضلات، من حرارة أيضا، أو بعض العوارض التنفسية أو الجهاز الهضمي، هذه عوارض مبكرة عادة خلال الإصابة بالكورونا ويمكن أن تتطور، ولكن لا أحد يعرف بالضبط، خصوصا إذا تذكرنا بأنه حوالي 40% من الحالات لا يوجد عندها عوارض إطلاقا. وهذا الرقم عرفناه من الدراسات التي جرت على السفن الكبيرة. أنت تعلمين أن السفينة هي جزء من المجتمع منعزل منفصل تماما، وجرت دراسته بهذا الشكل. فنحن نعرف أن حوالي 40% لا توجد عندهم أي عوارض، ولكن مع بداية العوارض نحن أيضا كأطباء لا نستطيع أن نؤكد بأن حالة هذا المريض ستتطور أم لا، لأنه الكورونا تبقى تفاجئنا. لا نعرف المحددات التي تحدد تطور حالة المريض أم لا، لذلك يجب الانتباه ويجب المراقبة. لا أي عرض أيا كان هو؟ أي أعراض طبعا، يعني نتكلم عن الأوجاع العامة في العضلات أو في الجسم، أو ابتداء حرارة أو بعض عوارض الجهاز الهضمي مثلا. طيب سؤال آخر دكتور غسان، بالنسبة لأخذ اللقاحات، من المعروف أن من هو مصاب بكورونا لا يأخذ اللقاحات حتى يتعافى، وبعد التعافي مدة أسبوعين تقريبا؟ مدة 3 أشهر الحقيقة. 3 أشهر. طيب على أشهر. فرض أن هناك شخص مصاب بكورونا ولا يعلم أنه مصاب بكورونا، إذن من الممكن عندما يحين وقت أنه يأخذ اللقاح سيتوجه ويأخذ اللقاح. نعم. ما الذي سيحدث؟ دعيني أوضح هذا الموضوع بأنه عند الأشخاص الذين أصيبوا بالكورونا وكان عندهم عوارض ويعرفون أنه أصيبوا بالكورونا يجب أن ينتظروا ل3 أشهر. هذا على علم، لكن أنا أتحدث عن الذي لا يعلم، لأن ربما لا توجد أعراض لديه. صحيح، لأن الأشخاص الذين يعلمون يكون عندهم مناعة كافية والتي تكفيهم ل3 أشهر ثم يجري التطعيم. أما الأشخاص الذين لا يعلمون، الاعتقاد الطبي بأن عوارضهم كانت مخففة، وكذلك ردة فعل الجهاز المناعي على الأرجح أنها كانت أقل من الأشخاص الذين عندهم عوارض واضحة، ولذلك لا بأس إذا أتى دورهم للتطعيم. نعم يمكن تطعيمهم، لأنه الاعتقاد الطبي بأن المناعة عندهم وإن كانت موجودة تكون محدودة أو قليلة، ويجب تطعيمهم بالشكل العادي بجرعتين ومتابعة حالته. نعم دكتور غسان، سؤال دائما ما بيطرح نفسه، الآن اللقاحات انتشرت في أغلب دول العالم ومع ذلك نجد أن عدد الإصابات أيضا ما زال كبير، ما السبب في هذا الأمر؟ الحقيقة أن اللقاحات بدأت تنتشر في أنحاء العالم. دعيني أقول بأن مثالا أنه 10 بلدان الأولى في العالم التي لقحت مواطنيها، إذا نظرنا إلى الأرقام نرى أن أعداد المواطنين الذين تلقوا اللقاحات يتراوح ما بين 55% في بلد معين أعلاها إلى 10%، وهذه أول 10 دول أو أعلى مراتب
في التلقيح، مم. 10% فقط. فما حال البلدان الأخرى كلها؟ فالبلدان الأخرى نسبة التلقيح فيها لا تزال دون 10%. نعم. لذلك القطاع الأكبر من الناس لا يزال عرضة للعدوى بالكورونا وتطور المرض. لذلك يجب أخذ كل الاحتياطات. لا نستطيع أن نركن إلى إعطاء اللقاح فقط وأن نستهين بالإجراءات خلال كل هذه السنة 2021. الإجراءات يجب أن تستمر معنا حتى نهاية السنة، حتى تتم مناعة المجتمع أو مناعة القطيع، والتي يجب أن تكون بدل أن تكون ما دون 10%، يجب أن تكون أعلى بكثير، 70 أو 80%. فأين نحن وأين وضع المراد من تلقيح الأشخاص؟ لا نزال بعيدين عن ذلك، وهذا سبب الانتشار في الوقت الحاضر. نعم. الموجة الثالثة هل هي أكثر خطورة أو أكثر شدة من الموجة الثانية والأولى، أم إنها متقاربة؟ وخاصة عندما نتحدث عن أن الموجة الثالثة ربما تكون الأعراض غير ظاهرة أو أعراض نعم. لا ينتبه إليها الشخص، مثل أعراض المعدة أو التعب في الجسد وما شابه. هل هي معنى ذلك أنها أكثر نعم. خطورة وربما تصيب عدد أكبر ولا نعلم؟ نعم، كما ذكرنا بأن الأعراض بحد ذاتها لم تتغير كثيرا، ولكن ما الذي تغير أو ممكن أن نتوقعه في الموجة الثالثة؟ نحن نعرف أن الكورونا فيروس يتغير مع الوقت، وكلنا نعرف الآن بأن هناك المتحورات الجديدة، كما جرى في إنجلترا، في جنوب أفريقيا، في البرازيل، وفي أمريكا أيضا، في كاليفورنيا، في فلوريدا، في عدة مناطق بالعالم. هذه من خصائص الكورونا فيروس، mRNA فيروس، أي عندها قابلية أو قدرة على التغير بشكل كبير. لذلك مع الموجة الثالثة يمكن أن هذه المتحورات الجديدة تنتشر بشكل أكبر، وهذه المتحورات أولا يمكن أن تكون المناعة ضدها أقل من المطلوب، وأيضا عند بعض الأشخاص الذين أصيبوا بالعدوى من قبل أو الأشخاص الذين أخذوا اللقاحات. فلذلك يجب الانتباه. والعوارض التي تسألين عنها أو تطور حالة المريض حتى وقتنا الحاضر، كلا، في الواقع أن حالة المريض ليست أشد من ذي قبل، ولكن سرعة الانتشار يمكن أن تكون أعلى. لذلك أعود وأؤكد ثانية بأن إجراءات منع الانتشار، وهي 3: الكمامة والتباعد والغسل، هذا شيء أساسي ويجب أن نحافظ عليه. نعم. من بيروت الدكتور غسان الأعوار، استشاري الأمراض الجرثومية، جزيل الشكر لحضرتك. وبالتأكيد أن هذه التجديدات والإجراءات مهمة جدا بالنسبة للجميع. شكرا لك.